وش بيك؟ وش بلعتي؟ قول لي. حديدة قدامك شوية بوس. ايه. كنت صغير صغير. يا اخي هذوك تموت ادم، ماكش خايف؟ ماما ماما بنموت. وكرشك هي توجع. اه. ها. خلاص ماما، ما غير ما نموت. ها. ما غير ما نموت خلاص. وكيفاش كرشك، كيفاش راهي؟ لا والو، روح قبل صغولك، روح تاضري معايا نموت. إيه، معاك بيض، داك بيض فمك وجهك وبيض ادم. كيفاش راك، كيفاش؟ مليح الحمد لله. ماما كل بابا يدري يدي. ها. يبطاش. ويجي يدك. يدي الطبيب. بصح يحلوا لك كرشك، لو كان تموت ادم كي يحلوا لك كرشك. ماما من بعد الطبيب يا ماما، قولي بابا يبرك يدي حنموت ماما. كرشك يتسطر وعلى سخت دوكا، وعلى سخت ادم، على ماما اني باش نوري له البابا كحد نشوف تموت. الضو نموت، نشوف الضو نموت. تشوف الضو تموت. ايه نشوف. ادعي يا ربي، يا ربي خير. يا ربي يعزك برك الدنيا واحد ما نحبه ومن خلاص ماما، روح قول لي تغورك روح. ادعي يا ربي ما تموتش، ادعي. يا ادعي. ربي ما نموت يا ربي. دير هكذا يا رب. يا ربي الحمد لله، صلي ودي كل ومن صغبة ولدي ما لله ربي لازم وبنموت والله الله ومن صغبة. نلوك عليك يا ربي، نلوك عليك، نلوك ماما. خلاص راح بالتقية. ها وشنو؟ إذا تغير روح ليه. ايه كنت تقية يروح لك، راح تقية دوكا دخلت لك هنا في كرشك. ماما خلاص ماما، عيط البابا، عيطيله عيطيله حنموت. خلاص دوك نعيط له. بطل مريض، بطل مريض.